السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خاوتي؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. عندنا اليوم airdrop مهم كما تشاهدوا Pixel Meme Token. الطريقة على العمل على هذا ال airdrop سهلة جدا. نأتي إلى هنا، ال airdrop ما زال 22 ساعة فقط. نأتي إلى هنا، ننزل أسفل هكذا، نضيف محفظة إيثيريوم، نذهب إلى Trust Wallet، نبحث عن إيثيريوم، copier هكذا، نضعها هنا، نضغط بعد ذلك. كما تلاحظوا لهنايا نضغط withdraw، نشوفوا هكذا، ناخذ رابط ال contract address، copier هكذا، ونذهب إلى نضيف contract address، coller، terminer. نعود للموقع. ننتظر وصول العملة ونشارك رابط الإحالة. نأتي الأسفل هكذا، referral link، ناخذ referral copier هكذا ونشارك مع الأصدقاء. العملة هذه NFT، وراكم على بالكم NFT عملة قليل نلقاو les airdrops تاعها صادقة، لذلك نستغل هذا ال airdrop. كما تلاحظوا كان هذا الشرح خوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.